مساء الخير، كي راكم خياتي، كي راكم خواتاتي؟ نتمنى تكونوا بألف صحة وعافية. طلع لكم هذا الروتين في أتم الصحة والأحوال. شوفوا الجو كي راه شباب، واحد الجو ما نقولك خريفي، ما نقولك ربيعي، مهم جو رائع. النور راها تصب هنا، تصب الأمطار هنايا على واحد الجو منعش. واحد الريحة هنايا هنا ها غير بالسياسة هكا ترشرش، ماهيش قاع نو قوية. ها يا خاي مليح. المهم هذا الروتين المسائي، روتين المسائي هنا من بالكم. بغيت نصور لكم، غادي ندخل ندير عشايا. شوفوا هنا الدخلة مع الدخلة تاع الكوزينة. هنايا السكر، كارا السكر جاب هذه تاع 25، ها هي وينه. غادي ندير منها سكر القالب، نديرها سكر القالب ونخلي الاخر نستعمله. شوفوا ندير 15، نديرها نقولبها 15 كيلو نقولبها، والاخرى 10 كيلو تبقى لي نخليها نستخدمها في الحلويات والعصائر. شوفي شراه لي رخيص من سومة، كي تشري كيما هكا شكاره طيح لك شوية رخيص، طيح لك 7000 و 7500، 7500 للكيلو، خير ملي تشري هذاك تاع ال sachet ديك 7 تيجي 9000. شوفوا كي داير، شوفوا كي داير. قلت لكم شوفوا كي داير هنايا. ها هو هنا normal سكر عادي كيف كيف السكر الاخر، ورخيص عليه، خير ما تشريه ب9500 تشريها شكاره كيما هاك تاع 25 كيلو هكا هكا. شريتها كيما غادي نقولبها. المهم غادي ندير معايا عشايا معايا، قعدوا معايا. هنا الموسيقى تاع الكوزينة، هاي كوني صايبه كاع ما تبغي من العشاني داخله هنا. واحد البرود، واحد البرود، رحمه ربي، رحمه ربي، مانيش طايقة كاع ندخل. غادي ندخل كوزينتي، ها كوزينه هنا شربوا بناتي لاتي عجواو شوية، راني مقريبيه. غادي ندير عندي جريوات، غادي نقليهم، ندير كراتان بالجريوات والبطاطا والشكشوكه كما عارفين. انا مواعين تاع الغدا غسلتهم هنايا وخليتهم ها هما صاحي. انا tisane راني دايرتها تصنع لي tisane، دايرتها باش تبرد لي، خلطتها خليتها شوية تبرد ونشربها. ندير شوية نعناع، شوية ليم، وشوية كمون، على جال la grippe وعلى جال المصران وعلى. المهم هنا غادي نقطع الاخرى ال courgettes وندير لكم كراتة تاعي. قعدوا معايا في الفيديو. هنا شوفوا هذوك الجريوات ولا ال courgettes ولا قطعتها قطع صغيرة. هنا درت شوية زيت في المقله، غادي نديرها كما قال لك تتقلى. هنايا صاي عندي 3 حبات بصل، هنايا نقطعهم، غادي نقطعهم باش نديرهم. قلت لك شكشوكه، غادي ندير كراتان غير في المقله، غير كيما قلت نقطعش على روحي المواعين، غير المقله اللي ندير فيها. غادي نقطع البصله كيما هاك، ندير حبه طماطيس، وندير شوية مغرف طماطيس تاع قوطي، وشوية عكري، ملح، فلفل اسود، ونبلع عليها كيكوطه، ندير مغارف الزيت ونبلع عليها كيكوطه. انا شوف دائما كي نبغي نقي الخضرة تاعي ندير sachet باش غير كيما نقولوا لمتها، راهم ساشيات فهم بزاف، غير هذوك اللي كيما يجيبوا لي فيهم الخضرة ولا نديرهم. نقي الخضرة تاعي هنايا، نقي بغيت البطاطا نقليها، نقطعها ثانيا مكعبات ونقليها، ونقلي ال courgettes، ومن بعد ندير ديك la sauce تاع البصله والطوماطيس باش تزود لي باش تجيني الكغاتا تاعي مشمخ ما يجيش ناشف. ونديرها بالبيض والحليب، يجي شباب كراتان كيما نقولوا خفيف زين، ماهوش كيما نقولوا ما فيش صوالح بزاف ويجي بنين. انا دائما نديره كي نجيب هكا جريوات ولا نجيبه نديرها كيما نقولوا ندير به كراتان ياكلوه، خاطر كون نديرها لهم كيما هكا ما يبغوها لا مرقه لا والو، يبغوها مقلية ال courgettes. بغولي غير مقلية، نقليها لهم ولا نديرها لهم في الكراتان ما تبانش ياكلوها. خاطر فاني خاطر نرابيها ونديرها في الكراتان مول هذاك المول الاسطوري، تجي كيما نقولوا تجي زينة وتجي مليحة. هنا هاي ولا اللفة تاعي خليني نقلي فيها، جات غير شوية، كي تقليها تبان تجي غير شوية، شغل تمص روحها ولا مانيش عارفه. يعني شوية مقريبياني مرضى فشله عظامي. صبحت البارح بيت الحماد شوية فيا، وما نبغيش كاع الدواء تاع الطبيب، نكره الدواء تاع الطبيب، ما نبغيش نستعمل الدواء تاع الطبيب، ما نبغي حاجة طبيعية، نبغي الليم ولا زنجبيل ولا حاجة طبيعية، ما نبغيش نشرب دواء. اخر حاجة نخمم فيها هي الدواء تاع الطبيب. عندي الكاشي تاع الراس وعندي، بصح ما نبغيش ناكل. راسي فاني قبطني الحمى، هذا الخل والماء، نفخت روحي شوية ما بارد. هاي هناك الكوطه تاعي فاني دوك تبدا تصفر، نقص لها باش طيب البصله تاعي مليح وتجي معسله. فاني نكون جريوه تاعي هنا طاب، دوك نقلي البطاطا. شوفوا هنايا ندير الكغاته تاعي هنا، هذا هو هنا البطاطا بعد اللي قليتها والكورجات هنا ولا الجريوات. هنا هي هنا الشكشوكه طايبه، ها هي هنا جا غادي ندير غادي في مول هنا. هذا غير انا غير في مقلة، غير في مقلة، على مقلة نديرها مقلة اللي قليت فيها. قلت لكم مانيش طايقة، عيانه، ما نكذبش عليكم، ما نقدرش نكثر على روحي في المواعين. هنا ها هي هنا نديرها هنايا، هنا نديرها في نقول هنا البطاطا تاعي نديرها، نزيد الجريوات كيما هكا. شوفي الا عندك فرماج ديري، الا عندك crème fraîche ديري، شوف كل وحده ودير حساب كيسموه المقدور تاعها. الحاجة اللي عندك دنجال فاني ديري، خاطرش ندير لها الدنجال تجي زينة علامة بنينه. هنا غادي ندير فوقها الشكشوكه هنايا، ها هو الكراتة تاعي. دوك نديرها في الكوشة، ندخلها في الكوشة تتكراتينا. هذا هو عشايا خفيف، وندير معاه شوية سلطة تاع، عندي بيطره، ندير سلطة شوية تاع بيطره، والحمد لله على النعمة. هذه هي الحمد لله. المهم وحدكم بصحتك كل يوم. هذه هي سلكي وصاي ياكلوها، انا قلت لك ياكلوها لي هاك، كي نديرها انا كيما هكا ياكلوها. غادي ندير البيض، نضرب البيض مع الحليب. شوفوا هنا عندي الحليب، البيض، البيض هو الاول غادي نديره. درت زوج حبات بيض، درت غير زوج. دوك نشوف اذا كفاني البيض ولا ما كفانيش نزيد. ها ندير الملح، ملح وفلفل اسود، فلفل اسود. ها هي سهلة اقتصادية. انا كاع انا ما نبغيش نكثر الماعين، ما نكذبش عليكم، ما نبغي نكثر الماعين، ما نبغيش انا كاع بريستيج، ما نبغي نكثر الماعين لا والو، غير في قالك كيما قالك زيتنا في بيتنا. ها مرات تسلك وصاي، نشوف لا قدتني صحة لا ما قدتنيش نزيد نعاود ندير بيضات وحده اخرين كيما هكا، ونفرخها فوقها هاك، ندخلها الكوشة. دوك تشوفوا كي تخرج شابه وزينه. كون ديرها ندير فرماج، انا ما ياكلوليش فرماج، ولا ديري معاها thon، ولا ديري معاها دجاج فاني تبليه وديري تجي شابه تهبل، غير كيما هكا وتجي زينة. ما والله لا تجي بنينه، جربوها. غادي نزيد لها حبه بيض. هذا هو، نتمنى يكون الفيديو يعجبكم، تكون الوصفة عجبتكم. بس وصفه اقتصادية بسيطة غير مكلفة. ها شفتوني كيفاش درتها، بديتها معكم بالتفصيل. ها هي المهم. هنا الكراطه تاعي، درت معاه شوية سلطة تاع بيطره. هذا هو الشاي ان شاء الله. نقطعه معكم. هذا هي، شوفوا كي جا، ميجيش ناشف. هنا.